بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله اليوم غنشوفو مجموعين كيفاش نحسبو لو diamètre intérieur pour une conduite d'alimentation eau froide maison individuelle. La base de calcul ديال l'installation de plomberie sanitaire maison individuelle كنعتمدو على DTU 60.11 باش ان شاء الله نصاوبو ان بلان اللي فيه الانستالاسيون ديال لا بلومبري ابتداء من الكونتور vers les appareils sanitaires. DTU 60.11 فيه مجموعة من الطابلوات، من بينهم هاد الطابلو هذا ديال الديبي دو باز كيعطينا مجموعة من لي زاباراي والديبي ديالهم والكوندويت دو راكوردومون. في الحالة اللي عندنا حنا عندنا ايفيي لافابو بيدي بينوار دوش فيسي وماشينا لافي. من بعد كنمشيو لهاد الانستالاسيون، هاد الطابلو هذا اللي فيه لي نومبر، فيه الفونكسيون اون فونكسيون دو لي نومبر دي زاباراي. عندنا واحد الكويفيسيون، شاك اباري عنده واحد الكويفيسيون. كويفيسيون الفي سي عنده 0.5، بي دي 1، لافابو 1.5، دوش 2، ليفيي 2.5، والبينوار الكاباسيتي قل من 150 لتر عندنا 3. اذا اعتمادا على هاد جوج ديال لي طابلو كيمكن لينا نحسبوا الديامتر ديال لا كوندويت بوغ اليمونتي لي زاباري سانيتير ديال لي سال دو بان. كناخدو لي زاباري، كنليستيو لي زاباري اللي عندنا، كنديرو لهم شاك اباري عندها الكوفيسيون ديالو الكونتيتي. فاش كنحسبو التوتال كنلقاو مثلا في الحاله اللي عندنا دابا عندنا 8. كنمشيو واحد الكراف هذا نفسو كاين في الدي تي 60.11 فيه لي زاكس دي زيكس، فيه كويفيسيون فونكسيون دو نومبر دي زاباراي، ولاكس دي غريك فيه الديامتر. باش نسيليكسيون الديامتر خاصنا نحسبوا التوتاليتي ديال الكويفيسيون، نجي نحطو هنا، ندير واحد لين فيرتيكال، هذاك الانترسيكسيون ديال هذيك لا لين مع الكراف تمشيو اوريزونتال، تلقاو الانترسيكسيون ديال هذاك لوريزونتال مع الكراف مع لاكس دي ايغريك، تيعطينا لو ديامتر سيليكسيوني. في الحاله اللي عندنا هنايا خرج لينا 17. نورمالمون لو ديامتر ستاندار، اقل ديامتر ستاندار من بعد 16 هو 20، بالتالي غنختاروا ديامتر 20. اذا اوتوماتيكمون لو ديامتر اللي غياليمونتي لنا السال دو بان هو 20 انتيريور، 20 مليمتر انتيريور. وبالنسبه باش نكالكوليو الديامتر انتيريور باش ناليمونطيو لا ميزون كامله، كنزيدو لا كويزين. فاش كنزيدو لا كويزين راه اوتوماتيكمون كنزيدو ليفيي والماشينه لافي. كنديرو لا ليست ديال الماتيريال ديالنا، لي زاباري سانيتير، لي كويفيسيون، كنحسبو التوتال. هاد التوتال كنديرو نفس العمليه، كنمشيو نحطو خرج لينا 11.5، كنحطوه في لي زاكس دي زيكس، كنرسمو الفيرتيكال مع هاد لاكس، الانترسيكسيون مع الجراف، تنديرو لوريزونتال ديالنا، اوتوماتيكمون تعطينا لو ديامتر انتيريور. والديامتر اللي عطانا دابا هو 20. اذا باش ناليمونطيو لا سال دو بان عطاتنا 20، وباش ناليمونطيو لا ميزون اون توتال عطانا 20. اذا اوتوماتيكمون كنسيليكسيونيو le conduite principal ديال l'alimentation ديال الميزون انديفيديوال بديامتر 20، انطلاقا من الكونتور اللي اون ديامتر 20، وكنمشيو ندخلو لا ميزون بديامتر 20 باش ناليمونطيو الانستالاسيون ديالنا. وشكرا.